السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا مزيانين في احسن الاحوال. هذا النهار بغيت نشارك معكم حويجات عاديه وبسيطه دوزتها في نهاري، بغيت نشاركها معكم. فيها هنايا غديوه ديالي كما كتشوفوا، فيها البطاطا والزيتون عادي، ما فيها لا لحم لا دجاج. هنايا البنات فيها الخضره ديال ولدي اللي دابا عنده 10 شهور. فيها قرعه خضراء، بروكولي، هنايا شالوط، فول وخيزو واللفت والكرم، ما عرفتش واش قلتو ولا لا، سمحوا لي البنات. غادي كنت جا قشطها وغسلتها. هنايا غادي نقطعها مرصويات ونردها طيب، وما نديرلوش فيها الملحه حتى طيب البنات، وكندير فيها شويه ديال زيت الزيتون وكنطحنها. نتوما البنات نسيت ما قلتها لكمش، باش تبنن له شويه الماكله وصافي، حيت ما فيها لا ملح حتى شي حاجه. هنايا انا رديتها طيب، وغادي نشارك معكم الوصفه في علاج الكحه عند الاطفال، اللي هي العسل الحر كما كتشوفوا في الصوره، وزيت الزيتون. زوينه بنات الكحه، احسن ما كنكثروا لهم بالدواوات وداكشي، احسن من الانتيبيوتيك. العسل بدات هي انتيبيوتيك، باش ما كتغلبهمش الحلاوه ديال العسل. كنخلطوها مع زيت الزيتون، بحال هنايا درت معلقه ديال زيت الزيتون، واحد نص معلقه ديال العسل الحر، ونخلطها مزيان ندوب هذيك العسل في الزيتون حتى كتولي بحال السيرو. وهنايا البنات كما كتشوفوا بدات تحلل ديك العسل مع زيت الزيتون، ونعطيوها لهم يشربوها. البنات سمحوا لي على الكاليتي ديال التصوير ولا المونتاج ولا الطريقه ديال التصوير، حيت عاد مبتدئه وما كانت عندي حتى شي فكره لا على طريقه المونتاج لا على حتى شي حاجه. قبلوا على ما وجد مع المده ان شاء الله غادي كلشي اللي هو هذاك ان شاء الله. هذه هي الطابله ديال الغدا ديالي، فيها بطاطا بالزيتون كما قلت لكم، لا لحم لا دجاج، عاديه بوحدها، سلطه بالخيار والمطيشه والبصله وخبيز بطبيعه الحال. وهنايا هذه هي الحرشه اللي غادي نوجدها معكم هذا النهار، هي حلوه ماشي مالحه باللبن، كتجي زوينه البنات، اقتصاديه بمكونات دائما موجوده في كل بيت. حتى ما كانش عندكم الوقت او لا جاوكم ضيافه على ولا كتعتق البنات، ما كتبقاو مقابلينها ما حتى حاجه، لونوها ودفعوها للفران وقضيو حوايج اخرين. هنايا البنات غادي نحتاج رطل ديال السميده، عندي نص لتر ديال الحليب، هنا درت الحليب تاع الشكاره، بغيتو ديروها بالحليب ماشي مشكل، هذاك الشيء على حسب. هنايا عندي معلقه ديال الكاكاو للتزيين، التزيين كيبقى اختياري، كاين اللي كيزين كاين اللي كيخليها هكاك. هنا عندي جوج ساشيات ديال الخميره حمراء. هنايا عندي زوج ساشيات ديال سكر الفاني. هنا عندي كاس زيت، كاس سنيده كما كتشوفوا معايا. العباره اللي بنات كنعبر بالكاس ديال العنبه. هنايا غادي ندوزو نديرو في البانيو ديالنا السميد، كما كتشوفوا معايا راه السميده عاديه تاع الحرشه، حيت كاين 3 ديال الانواع ديال الحرشه، كاين رقيقه كاع اللي كيسميوها فرخ سميده، كاين هاد السميده هذه اللي معروفه تاع الحرشه، وكاين السميده غليظه ديال قلب اللوز. هذا ان شاء الله ندير معكم شي وصفه ديال قلب اللوز. هنايا درنا نص كيلو تاع السميده كما قلت لكم. نفكركم بالمقادير، غادي نزيدو عليها كاس سنيده، عبار كاس العنبه، البنات انا كنخدم بيدي ما كنخدمش بالمعلقه. غادي نزيدو عليها
خميرة حتى هي نزيدها عليها. نزيدو 2 ساشيات ديال السكر الفاني ونمزجو دوك المسائل مع بعضياتهم مزيان. ومن بعد ما نمزجو غادي نديرو داك الكاس تاع الزيت وكنبسوها مزيان. عاد من بعد غادي نزيدو عليها اللبن ونخلطوها، غادي تجي جاريه مطلوقه. وبالنسبه للتزيين الا بغيتو تزينوا داك التزيين اللي درت انايا، غادي ديروا معلقه ديال الكاكاو ولا واحد شويه على حساب عينكم ميزانكم مع هذاك الخليط. من بعد ما كنزيدوا اللبن على على السميد وكلشي كنديروه في الكيس حاله يعني ولا ميكا. انا بالنسبه لي درت غير ميكا وثقبتها ودرت خطوط عريضه. ومن بعد كديروا تشدوا كيردون وكتمشيو بالعكس ديال دوك الخطوط، كديروا خطوط طويله باش كيجي داك الوقت بحال الملفاي. وكيبقى اختياري. هنا من بعد ما بسسنا بالزيت غادي نزيدو هذاك اللبن، نديروها في طاجين مدهون بالزبده وندفعوها الفران على نار موين متوسطه باش ما تحرق من برا وتبقى داخل معجنه، ما تجلس حتى تيبس في الفران. هنا هي طابت كما كتشوفوا. هنا طيبتها في الكويزينير، اول مره كنطيب فيه شي حاجه. كما كتشوفوا جات جهه حمراء جهه بيضاء حيت ما مولفاش نطيب فيه. نتوما كل وحده راها عارفه العبار ديال الفران ديالها. هانتوما البنات كتجي رطبه وهشيشه زوينه البنات، جربوها وردوا عليا الخبر في الكومونتير. وهنايا غادي ندوزو نكبو اتاي باش نشربو الكوتي ديالنا. مرحبا بكم. وكان هذا هو النهار ديالنا اللي ختمته بواحد الطرح ديال البرتشي مع خوتي. كانت هذيك هي اخر حاجه درتها في هذا النهار هذا. ومن بعد البارتشي مشيت نعس. ونخليكم دابا مع الفيديو باش ما نكثرش عليكم الهضره ونقنطكم. ودعمونا بلايك وسبسكرايب وشاركوا معايا الراي ديالكم في الكومونتير. ومرحبا بكم، اي حاجه بغيتوها اي موضوع بغيتوه مرحبا بكم وانا راه الاشاره. شكرا لكم ونخليكم دابا مع الفيديو.